دايرة اختبار الريموت اللي انت بتروح تشتريها جاهزة ومش عارف مكوناتها من ايه. تعال انا بقى اخليك تعملها من الخردة اللي موجودة عندك في البيت وبسعر يعتبر ببلاش. يلا بينا نفهم طريقة تشغيلها ازاي وازاي نوصلها وازاي نعملها. وأول حاجة هنحتاجها هو مستشعر الانفراريد، والمستشعر ده انت ممكن تلاقيه في أي جهاز بيشتغل بريموت. المهم ان هو يكون مستشعر بثلاث رجول، والثلاث رجول بتوع المستشعر وانت باصص للمستشعر ووشه ليك، الرجل اللي على اليمين دي بتبقى رجل التغذية وبياخد معاك لغاية 5 فولت، والرجل اللي في النص دي بتبقى رجل الارضي، والرجل اللي على الشمال دي بتبقى الاوت، دي اللي احنا هنوصل عليها الليد. وتاني حاجة هنحتاجها معانا مقاومة 330 اوم عشان الليد يشتغل على 5 فولت بامان من غير ما يتحرق. تعالى بقى كده بالراحة نفهم المستشعر ده بيشتغل ازاي. المستشعر ده بياخد على رجل من رجوله ال5 فولت، ورجل تانية بتاخد الارضي، والارضي هنا بيبقى متصل بالرجل بتاعة الاوت زي المفتاح بالظبط. الاتنين بيبقى كأنهم سلكة واحدة بس مقطوعة، وأول ما بتدوس على الريموت بيحصل اتصال ما بين الرجل الأرضي ورجل الأوت، فبالتالي الدايرة بتكتمل والليد بينور. يلا بينا نقول بسم الله ونبدأ التوصيلات. أول حاجة هنوصل طرف من أطراف المقاومة على الرجل اللي هي الأوت، اللي هي الرجل اللي على الشمال، وبعد كده هنوصل أطراف التغذية اللي هي السالب والموجب، سواء كانت جاية من دايرة شحن أو جاية من بطارية أو حتى من شاحن قديم عندك. هنوصل طرف الموجب على الرجل اليمين، وهنوصل الطرف السالب على الرجل اللي في النص. معلش بس المقاومة وقعت، نلحمها تاني. وهنيجي بعد كده لتوصيلات الليد. الليد بيبقى جاي فيه رجل طويلة ورجل قصيرة. الرجل الطويلة بتاعت الليد دي بتمثل الموجب، دي احنا هنوصلها مع الموجب اللي جاي من مصدر التغذية. والرجل القصيرة اللي هي السالب هنوصلها على الطرف التاني بتاع المقاومة اللي واصلة على الرجل التالتة اللي هي الرجل الأول، عشان احنا زي ما قلنا أول ما ندوس على الريموت هيحصل اتصال ما بين الرجل الأرضي ورجل الأول، فبالتالي كده الدايرة هتكتمل والليد هينور. كده مش هيبقى فاضل غير إن احنا نوصل مصدر التغذية، ومصدر التغذية هنا أنا جايبه من دايرة بتاعت فيب قديم والبطارية بتاعته، وانا هعمل لكم فيديو ازاي تعرف تاخد من عليه طرفين اوت كاملين الفولت بتاعه. هنوصل السالب بتاع الدايرة في السالب بتاع المستشعر، وهنوصل الموجب في الموجب بتاع المستشعر، وهنبدأ نجرب بالريموت زي ما انت شايف الليد شغال وبينور. اما من ناحية التقفيل بقى فحضرتك وخيالك، انا عرفتك المهم اللي هو توصيلات الدايرة وازاي تعملها. قفلها بالطريقة اللي تعجبك، ان شاء الله تلف على المكونات كلها شكرتون وتسيب بس العدسية اللي باينة. وكمان ممكن تخليها صوت وضوء، هتوصل بزر مكان الليد بس قبل المقاومة مش بعد المقاومة، تشتغل معاك صوت وضوء. ولو حضرتك أول مرة تشوفنا وبتحب المحتوى ده ما تنساش تعمل لنا متابعة ولايكك الجميل وتعليقك اللي دايما بيشجعنا، وخليك فاكر دايما افهمها تصلحها. سلام.